السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم عندي مسدس صوتي للبيع، السعر 180 ألف. هذا المسدس مثل ما تشوفونه. هذا الشاجور، شاجور مخزن ابو 15 طلقة. وهذا المسدس، هاي نوعية المسدس، هذا اسمه هنا. وهذا 8 في 22 صبطانة. هذا من الأنونيوم وين الصهار. أريده ب180 ألف وبي مجال، والحاب يتواصل خليه يعلق لي.